custom printed tote bags for companies, for branding, merchandise and conferences. Tinia means fig, and fig is a very resistant tree, and we wanted to build a resistant organization for women that do not have easy access to decent jobs. ما بنحب نعيش عالة، هاي مشان يعني تكون فكرة للكل. ما بنحب نعيش عالة على مجتمع أو عالة على، يعني بنحب نكون إنسان، يعني ناس منتجين. طلعنا من سوريا صغار بالعمر، قعدنا بالبيت أكثرنا يعني. هذا الشغل كثير غير بحياتي، تعرفت على بنات جداد، تعرفت على مجتمع جديد. الشغل هون خلاني أعتمد على نفسي كثير، وخلاني أعتمد يعني كبرت ثقتي بنفسي أكثر من الأول. راح جو الاكتئاب، رجعنا للضحك، لأنه نحن هون كمان اجينا صفر وعم نحاول هلأ نبني من جديد. بكون أنا قادرة إنه بأي ظرف إني أنا أوقف على إجري، ما إني أنتظر من حدا يجي يساعدني. في قادرة مثلاً أولادي إذا احتاجوا أي شيء إني أنا أقدر أأمن لهم إياه، كدراسة، كلباس، كأي شيء، مأكل، أي شيء يعني. إنه هي كمان كانت كتير، يعني حسيت حالي إنه إلي قيمة، إني أنا قادرة إني أعمل شيء.